بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلله فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم أنت ربي لا إله إلا أنت، خلقتني وأنا عبدك، وأنا على عهدك ووعدك ما استطعت. أعوذ بك من شر ما صنعت، أبوء لك بنعمتك علي وأبوء بذنبي، فاغفر لي إنه لا يغفر الذنوب إلا أنت. اللهم أستغفرك لذنبي وأسألك رحمتك. اللهم إني أستغفرك لما تبت إليك منه ثم عدت فيه، وأستغفرك لما أعطيتك من نفسي ثم لم أوف لك به، وأستغفرك للنعم التي تقويت بها على معصيتك، وأستغفرك لكل خير أردت به وجهك فخالطني فيه ما ليس لك. اللهم إني أستغفرك لذنبي، وأستهديك لمراشد أمري، وأستجيرك من شر نفسي، وأتوب إليك فتب علي إنك أنت ربي. أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. سبحان الله وبحمده، سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. اللهم اغفر لي ما قدمت وما أخرت وما أسررت وما أعلنت وما أسرفت وما أنت أعلم به مني، أنت المقدم وأنت المؤخر، لا إله إلا أنت. اللهم اغفر لي ما أخطأت وما تعمدت وما أسررت وما أعلنت وما أعلنت وما جهلت وما علمت. اللهم اغفر لي خطيئتي وجهلي وإسرافي في أمري وما أنت أعلم به مني. اللهم اغفر لي جدي وهزلي وخطئي وعمدي وكل ذلك عندي. اللهم اغفر لي ذنبي كله، دقه وجله، وأوله وآخره وعلانيته وسره. اللهم اغفر لي خطاياي وذنوبي كلها. اللهم اغفر لي ذنوبي وافتح لي أبواب رحمتك. اللهم اغفر لي ذنوبي وافتح لي أبواب فضلك. اللهم اغفر لي وارحمني وتب علي، إنك أنت التواب الرحيم. اللهم اغفر لي ذنبي ووسع لي في داري وبارك لي في رزقي. اللهم اغفر لي وخطئي وعمدي وهزلي وجدي، ولا تحرمني بركة ما أعطيتني، ولا تفتني فيما أحرمتني. اللهم اغفر لي ذنبي ووسع لي خلقي، وطيب لي كسبي، وقنعني بما رزقتني، ولا تذهب طلبي إلى شيء صرفته. اللهم اغفر لي وارحمني وعافني، واهدني وارزقني واجبرني وارفعني. إني لما أنزلت إلي من خير فقير. اللهم اغفر لي وارحمني وأدخلني الجنة.
اللهم اغفر لنا ذنوبنا وظلمنا وهزلنا وجدنا وخطأنا وعمدنا وكل ذلك عندنا. اللهم اغفر لنا وارحمنا وارض عنا وتقبل منا وادخلنا الجنة ونجنا من النار وأصلح لنا شأننا كله. رب اغفر لي وتب علي إنك أنت التواب الرحيم. رب اغفر وارحم واهدني السبيل الأقوم. رب اغفر وارحم أنت الأعز الأكرم. اللهم إني ظلمت نفسي ظلما كثيرا ولا يغفر الذنوب إلا أنت، فاغفر لي مغفرة من عندك وارحمني إنك أنت الغفور الرحيم. اللهم إني أسألك يا الله الأحد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد أن يغفر لي ذنوبي إنك أنت الغفور الرحيم. اللهم أعوذ بك من أن أشرك بك شيئا وأنا أعلم به وأستغفرك لما لا أعلم به. اللهم إني أسألك برحمتك التي وسعت كل شيء أن تغفر لي ذنوبي. اللهم اهدني بالهدى ونقني بالتقوى واغفر لي في الآخرة والأولى. اللهم أنت الملك لا إله إلا أنت ربي وأنا عبدك ظلمت نفسي واعترفت بذنبي، فاغفر لي ذنوبي جميعا إنه لا يغفر الذنوب إلا أنت. اللهم أنت خلقت نفسي وأنت توفاها لك مماتها ومحياها، إن أحييتها فاحفظها بما تحفظ به عبادك الصالحين، وإن أمتها فاغفر لها وارحمها. اللهم أنا عبدك وابن عبدك وابن أمتك، ناصيتي بيدك أتقلب بلقائك وأؤمن بوعدك، أمرتني فعصيت ونهيتني فأتيت هذا مكان العائد بك من النار. لا إله إلا أنت سبحانك ظلمت نفسي فاغفر لي إنه لا يغفر الذنوب إلا أنت. اللهم رب نبي محمد اغفر لي ذنبي وأذهب عني غيظ قلبي وأجرني من مضلات الفتن ما أحييتنا. رب تقبل توبتي واغسل حوبتي وأجب دعوتي وثبت حجتي وسدد لساني واهد قلبي واسلل سخيمة صدري. اللهم إني أتوب إليك من المعاصي لا أرجع إليها أبدا. اللهم مغفرتك أوسع من ذنوبي ورحمتك أرجى عندي من عملي. اللهم اغسل خطاياي بالماء والثلج والبرد ونقني من الخطايا كما نقيت ثوب من الدنس. اللهم اغفر لنا وللمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات، وأصلحهم وأصلح ذات بينهم وألف بين قلوبهم واجعل في قلوبهم الإيمان والحكمة، وثبتهم على ملة رسولك وأوزعهم أن يشكروا نعمتك التي أنعمت عليهم وأن يوفوا بأهدك التي عاهدتهم عليه، وانصرهم على عدوك وعدوهم. إله الحق سبحانك لا إله غيرك إلا أنت، فاغفر لي ذنبي وأصلح لي عملي إنك تغفر الذنوب لما تشاء وأنت الغفور الرحيم. يا غفار اغفر لي، يا تواب تب علي، يا رحمن ارحمني، يا عفو اعف عني، يا رؤوف ارؤوف بي، يا رب أوسعني أن أشكر نعمتك التي أنعمت علي، وفقني حسن عبادتك. يا رب أسألك من الخير كله، يا رب افتح لي بخير واختم لي بخير، وآتني تشوقا إلى لقائك من غير ضراء مضرة ولا فتنة مضلة، وقن السيئات وما تقي السيئات يومئذ فقد رحمته وذلك هو الفوز العظيم.